مساء الخير على حضراتكم. معانا حالة أستاذ بنور من ليبيا. أهل ليبيا الطيبين. مشكلته إن كان في انقطاع تنفس أثناء النوم وفي شخير. دي كانت سبب في مشكلة عنده في حادث وكسر في حاجز الأنف، وعامل مشكلة في التنفس في الأنف، وفي ترهلات في سقف الحنك، وديت كانت عامله له نقص اكسجين اثناء النوم. طبعا مشكله انقطاع التنفس لها مضاعفات كتير جدا، بالذات على عضله القلب، ممكن تعمل فشل في عضله القلب، وممكن على الرئه تعمل فشل رئوي. فلازم حل للمشكله ديت. التحدي في حاله بنور ان احنا كان لازم نعمل عمليتين مع بعض، عمليه ترهلات سقف الحنك وارتخاء سقف الحنك، بنعمل بيه شد. نستخدم اسلوب حديث جدا دلوقتي. الاسلوب القديم كان استئصال، وقد ايه العمليه دي مؤلمه ومتعبه. دلوقتي احنا بنعمل رفع لسقف الحنك بتقنيات حديثه، واستخدم اجهزه حديثه وخيوط جراحيه من نوعيه معينه لرفع سقف الحنك وازاله صعوبة التنفس أثناء النوم، وحلت له مشكلة الحاجز الأنفي بالمنظار واستئصال لحميات. فسلكنا مجرى الهواء في الأنف، وفي نفس الوقت رفعنا سقف الحنك. ده كان كله تم في وان سيتنج، في جلسة واحدة، وده كان تحدي. المفروض العملية دي بتتقسم على مرحلتين، الأنف نعملها في مرحلة، وسقف الحلق بنعمله في مرحلة. أنا بفضل الله عملنا عمليتين في مرحلة واحدة، وهو النهاردة بعد أسبوع هو يقول لنا بقى تجربته معانا في الموضوع ده. واحساسك ايه دلوقتي بعد العمليه، بعد اسبوع من العمليه؟ والله اول مره نشكر الدكتور عبد الرحمن الشكور. بصراحه الدكاتره بصراحه المصريين اللي عليك الاعتماد بصراحه. الحاجه الثانيه، انا جيتك تعبان، جيتك رياقي ناشف، عندي شخره، الخشم كان مش متعدل، طبعا عندي كسور في الخشم، والحمد لله من فضل الله والدكتور عبد الرحمن. يعني بصراحه شيء يشرف لاخوتنا المصريه، ده دكتور وانا راجل ليبي. يعني جيتك انا الحمد لله يعني على كل حال، ونشكرك شكر يعني بصراحه. الحمد لله. وهذه نعمه من الله، ونشكرك يا دكتور بصراحه. الحمد لله. ربنا يتم لك على خير يا رب. يعني دلوقتي الشخص اختفت الحمد لله. ما زال شويه، لكن في الوزه هذه بعد اسبوع، والتنفس هنا برضه لسه. انت مع الوقت هتتحسن اكتر لما تشد الانسجه. طبعا العمليه لها 7 ايام والحمد لله. يعني الحمد لله النتائج احسن كتير. ربنا يتم لك على خير. شرفتونا في القاهره بصراحه. يتشرف انك دكتور عربي مسلم، بصراحه هذا شيء يشرفنا. وبارك الله فيك، وان شاء الله من اجل حسنتك. يا رب. وشكرا شكرا يا دكتور. شكرا.